السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ معاكم كريمه علي. احنا النهارده على بحر بورسعيد في شاطئ بور فؤاد، وكمان هتعرفوا اسعار فندق ديلا بوست في محافظه بورسعيد. عايزه اوريكم الميه بس عامله ازاي من الاول، تحفه وقد ايه نظيفه. شايفين النظافه، شايفين النظافه وشايفين الرمل عامله ازاي، تحفه تحفه جدا. وبصورهم اهو كل بقى اللي بيلعب بالكوره واللي بيلعب بالعوامات واللي قاعدين على الكراسي، وبرضه العوامات بتتباع. شايفين الشواطئ؟ عايزه اوريكم الشماسي عامله ازاي. كل ده على طول الشاطئ، كل الشماسي ده على طول الشاطئ، بس كافيهات، كل كافيه وله مجموعه شماسي معينه، وهقول لكم الاسعار دلوقتي برضه. شايفين شاطئ تحفه وبحر تحفه، بحر بور فؤاد يا جماعه تحفه. طبعا عايزين تاخدوا المراكب دي عادي، اللي عايز ياخدها ينزل بيها الميه عادي، زي ما في ناس هنا نازله بيها اهو عادي جدا. تحفه. عايزه امشي بيكم شويه عشان اوريكم الشاطئ، وكمان عايزه اوريكم الناس قد ايه والعربيات قد ايه جايه من المحافظات اللي جنبنا كتير جدا جدا. برضه هوريها لكم. كل ده في شاطئ بور فؤاد، كل ده في شاطئ بور فؤاد. بحر حلو جدا يا جماعه، كل الناس نازله، كل الناس نازله الميه، مفيش حد مش نازل. الميه حلوه جدا تحفه. عايزه اوريكم الجنب التاني برضه، ما شاء الله فعلا كميه كبيره جدا ما شاء الله جايه النهارده. طبعا خميس وجمعه وسبت زحمه جدا. برضو البياعين بتلاقيهم على طول الشاطئ، والاسعار هنا بتبقى حلوه جدا، بتفصل معاهم كمان. الاسعار هنا بتبقى حلوه جدا وبتفصل معاهم كمان. شايفين ده؟ هوريكم هناك قدام شويه. شاطئ بورسعيد يا جماعه، شاطئ بور فؤاد وبحر بور فؤاد، شاطئ بور فؤاد وبحر بور فؤاد. شايفين الزحمه؟ انا عايزه اوريكم كميه الناس الزحمه اللي موجوده. بحر زحمه جدا النهارده، رغم ان النهارده ما احناش لا خميس ولا جمعه، لكن برضو زحمه جدا. هوريكم بقى من الناحيه التانيه العربيات موجوده قد ايه، وامان جدا. الناس سايبه حاجاتها على الترابيزه كلها اهي ونازلين الميه. امان جدا جدا، امان جدا جدا. شايفين بقى الباصات دي كلها، كل الباصات دي بقى دي محافظات رحلات او عائله جايبه بعضها وجايه كده، كل الباصات دي. وفي هناك برضو بس حلو جدا، حلو جدا، متعة صراحة. وهنا التأجير بتاع الشماسي، هعرف لكم دلوقتي الأسعار وأقولها لكم. الأعداد دي بالنسبة لبحر بور فؤاد بتبقى زحمة جدا، لأن بور فؤاد بتبقى أخف من كده بكتير جدا. احنا دلوقتي في واحة النخيل، احنا في كافيه واحة النخيل. الشمسية والخمس كراسي ب100 جنيه، ما عدا الخميس والجمعة أسعار تانية. برج الإنقاذ برضو موجود، وبرضو الأمن والغطاسين على طول الشاطئ. هيعجبكم جدا جدا.
بحر بورفؤاد تحفة، والرملة تحفة، وامان جدا جدا جدا. حتى الاطفال بتنزل المية، كله بينزل المية. بحر بورفؤاد يا جماعة. احنا في بحر بورسعيد عند شاطئ بورفؤاد، كله نازل المية، زحمة جدا. عايزة اقرب لكم برضو، زحمة جدا. انا ببعد جو تحفة، والمية تحفة جدا. انا كل شوية ابعد شوية علشان في كل مكان عايزة اوريكم المية عاملة ازاي والشط عامل ازاي. المية نضيفة جدا، المية نضيفة جدا جدا. شايفين المية والرملة نضيفة جدا، نضيفة جدا. شايفين عاملة ازاي؟ تحفة تحفة. كل الناس نازلة المية. عايزة اسألك، انت من بورسعيد؟ بورسعيد منين؟ هو انا بصور فيديو، تحب صوتك بس يطلع ولو شكلك ماشي؟ يلا، السلام عليكم. حضرتك منين؟ القاهرة. طيب اول مرة تيجي بورسعيد؟ تيجي بورفؤاد ولا بورسعيد؟ بنقعد في بورسعيد وننزل مية بورفؤاد. يعني قاعدة مقيمة هناك في بورسعيد؟ بنيجي نقعد في بورسعيد بس بنيجي بقى. بس بتيجي بورفؤاد وبحر بورفؤاد صح كده؟ تمام. عجبتك ايه بورفؤاد؟ قولي لي. لا انا بحب البلاج بتاعها، يعني من سنين نظيف. بنيجي انا نضيف، المية نظيف، هادية المية نظيفة. ايوه، الولاد ما شاء الله بيلعبوا قدامك، مطمنة لهم، مرتاحة لهم، فاضية مش زحمة. مش زحمة. صح كده. شرفتينا. قاعدة فين بقى في بورسعيد؟ قاعدة في فندق جلابوس. جلابوس. بكام اليوم بقى؟ 700. اليوم ب 700. الأوضة فيها سريرين، ثلاثة. يعني جلابوس، فندق جلابوس، الفندق 3 دريبل فيها ب 700 جنيه صح كده؟ شرفتينا كده، شرفتينا ونورتينا. بس أنا شايفة إن الشاطئ أمان برضه، يعني الناس سايبة الترابيزات ونازلة المية، أمان جدا. لا خايفين على فلوس ولا موبايلات ولا أي حاجة، نزلوا المية ومفيش أي حاجة. امان يعتبر. والولاد بيلعبوا قدامك عادي وحلو جدا. ماشي، متشكرة جدا يا حبيبتي، شكرا، كتر ألف خير. شكرا يا حبيبتي، شكرا. زي ما شفتوا يا جماعة بيجيلنا من كل المحافظات اللي حوالينا واللي مش حوالينا برضه. المية هنا حلوة جدا، والرمل زي ما انتم شايفين تحفة، حلو جدا. على طول الشاطئ الرمل حلو والمية حلوة. بوعدكم لما تيجوا بحر بورسعيد على شاطئ بورفؤاد هتقضوا يوم من احلى ايام حياتكم. فعلا هتقضي يوم حلو جدا جدا. محافظة بورسعيد يا جماعة، بحر بورسعيد، بحر بورفؤاد، شاطئ بورفؤاد من انضف واحلى الشواطئ الموجودة في المحافظة. شاطئ بورفؤاد حلو جدا، بحر بورفؤاد نظيف جدا جدا جدا. المية بتاعته صافية زي ما انتم شايفين، وشايفين الرملة بتاعت الشاطئ عاملة ازاي، فظيعة بصراحة، نظيفة جدا. حبيت اوريكم بقى بالليل وقت الغروب. الناس كلها لسه في المية، خلاص المغرب هيأذن اهو. ما شاء الله المية حلوة جدا، حصيرة، لا موج ولا اي حاجة، تحفة تحفة.
خلاص زي ما انتم شايفين كده، وشايفين سامعين صوت البحر. شايفين الناس قد ايه؟ ناس كتير جدا مش عايز تطلع من الميه. كله مش عايز يطلع من الميه وقت الغروب. ما شاء الله منظر تحفه، والميه سخنه سخنه وجميله جميله جميله. وده كان المكان بتاعنا النهارده. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتعملوا لي اعجاب وتشيروا لكل اصحابكم.